Despite the continuation of the indirect negotiation between Hamas and Israel under American, Egyptian, and Qatari broker, Israel is still keeping its threats that it would expand its military operation to the Rafah city in the southern part of the coastal enclave, a home to more than 1.5 million people, most of them displaced their houses in a bid to find some security for themselves and treat children in this area. Locals in Rafah expressed their fears that if Israel implement its threats and expand its military operation to the Rafah, it would kill more and more of civilians, and they will not have any other place that they would flee to it. احنا هلقيت صرنا 1.5 مليون في رفح، وهذا كثير امر صعب انه احنا نخلي على البحر. يعني انا لي تجربه امبارح نقلت على البحر بخيم، وكان الامر كثير صعب، فيش ميه وفيش اكل وفيش شرب، وانت بتحكي عن مرضى بيقدروش يتعايشوا مع هذا الامر، ناس حوامل ما بيقدروا يتعايشوا مع الامر. انا بتمنى انه يصلوا لحاله مفاوضات ويصير حاله ضغط على الطرفين، لانه احنا متضررين من اللي بيصير. بالنهايه احنا الشعب بنحب نعيش بسلام وامن، وبنتمنى انه يتوقف الحرب ويتوقف الموت. للاسف انا كنت في خان يونس ونزحت لرفح قسرا، وكنت عند واصدقائي صار عندهم ظروف، يعني الله يعين كل الناس. لو صار دخول لرفح بصراحه مش عارف وين بدي اروح. يعني فكره انك انت وين بدي اروح هذا مش سؤال ترف. قبل الحرب انا وزوجتي بنتكاتل انه نروح في كثير اماكن بنقدر نروح عليها، بس بالحرب لقيت وين بدي اروح كثير السؤال صعب وكثير معقد. ملناش الا البحر وملناش غير ربنا بس. والله ايش رايي ايش؟ احنا يعني بطل الواحد له راي، بطل الواحد له راي، كل واحد بيلعب فيك شكل. بطل لنا راي، يعني المفروض يعني يرحمونا من اللي احنا فيه هذا. يعني انت زي ما انت شايف وضعنا مأساوي. احنا في حاله دخول رفح، يعني طلع انت مش شايف غير الروس، الاف الناس هذه، ملايين الناس هتروح على بلاش الا ربع ومش مستفيدين شيء. بدنا يحلونا ومش اكثر ولا اقل، بس يحلونا. انا هيني قاعد وين بدي اروح؟ ما ضلش بعد رفح، اصل نطلع هيك ولا هيك ما فيش، نقعد ونموت انا وخلصنا. والسلام عليكم وعليكم السلام. ما هيك ميتين وهيك ميتين زي الليمبي، احنا كده ميت وكده ميت، هي هيك مش مجال يعني، فيش، هي موت واحده وخلصنا ولا اله الا الله. According to the Hamas-run health ministry in Gaza, more than 31,000 of people were killed and more than 73,000 were wounded.